هلا ومرحبا بكم في مطبخ هابي كيتي. اليوم وصفتنا شوربة الخضار والمعكرونة الشهية. الوصفة جدا سهلة وغير معقدة، بس نحتاج تشكيلة خضار صيفي طازج. بتحتاجون كوسة أصفر أو أخضر، جزر، ويفضل أنه يكون الجزر الأصفر أو البنفسجي لأنه قليل السكر، فجل، كرفس لأنه الكرفس يضيف طعم رائع في الشوربة، البطاطا والذرة راجع لكم تضيفونها أو لا، ملح وفلفل على حسب ذوقكم، بودرة ثوم، معجون طماطم، مكعب أو مكعبين مرقة خضار ماجي أو أي ماركة ثانية. وأيضا نسيت أقولكم أهم شيء بتحتاجون بصل بني وكزبرة. ذوبوا مكعب مرقة الخضار في كوب، حطوه على جنب حتى تنتظرون الجدر يسخن والزيت يسخن قبل ما تضيفون البصل ومعجون الطماطم. وحركوا لمدة 3 دقايق أو 5 دقايق. ضيفوا الكرفس وحركوا لمدة 2 أو 3 دقائق، بعدين ضيفوا الكوب مال مرقة الخضار، ضيفوا باقي الخضار، ولا تنسون تضيفون البهارات على حسب مذاقكم، وبإمكانكم إضافة ماء إذا المذاق كان مركز. أنا ضفت بودرة الثوم وبودرة البصل وملح وفلفل زيادة لأن فقط كان عندي مكعب واحد مال المرقة. ضيفوا الكزبرة وضيفوا المعكرونة وزيدوا الماء أو المرقة لأنها المعكرونة بتتشرب الماء أو بتتشرب المرقة. في النهاية ضيفوا الذرة وتذوقوا الشوربة قبل ما تطفون النار عن الجدر. إذا البهارات تناسبكم والمعكرونة انطبخت جهزت شوربتكم. شكرا على متابعتكم وهني وعافية.